شفت la vitesse. Oh vitesse ولا خويا شو ما هذا اكثر، فات ال 11 وفات ال B. Oui جديد اخويا. الله يرحم الشهداء. Quelle vitesse. الوضع راحو على التالي راح. شوف كي داروا طاحوا له. وري تشوف تحت لي منا. لا سي ما تقول. شوف نشوفهم كذا. بحال عليهم. لا ما عليه ساعات نشوفهم. لا لا ولا نواضر داير لك نواضر. واه داير لك نواضر تهرسوا معاينك. Après يشري واحد la poste دايرين هنا. واه نواضر مالهم مريني نواضر قطعوا ولا نواضر تهرسوا ولا هاتني ما نديرهم هنا. كنسال لك. بريد امي ابيك سمعت الطب اكيد تيرمو. قلت انا شاسرا ما فهمت حي الزهر والو ونوضر نجيو هنا. النواظر ما يجيش تما، النواظر يلق لك قابسه تاع النواظر. بحال عليهم بصح تغيدك تغيدك. شحال وانا حارسهم دروك. والله واني قادر نضحك والله. على بالك كنت غادي نديرهم هنا، عاود قلت لها نضرب بالزوج. هيا راحت ماشي شحال وحده مستحفظ عليهم ونوصيو فيك عندهم 16 نواظرك. لا لا هادو ما يتهرسوليش، هادو اللي لهم العام. وهادينهم تما كاع البسهم ساعة والله يلبسهم. لا البسهم هذا ولا عمي ما تعشاش؟ شربتي بيتزا كي هذه بيتزا. بيتزا تاع carré، بيتزا carré ولا ضرب فيها ساندويتش تاع عند Jeux de Lumière هنا، عند دي جي هنا. ما ضربش عند دي جي هنا؟ ها ورايا الغلط. رانا عاد نشوفو، رانا عاد نشوف خلينا. عارضك. راني عاد هم يعرضوا فيك. راني عاد ها شوف قول لي دوكا راه ولي بيتزا، راكم ديروا بيتزا ثاني؟ بيتزا من انا كريت صاي، انا كريت. اوكي السلامة. انا كريت. عندهم بيتزا شابه هنايا، كلينا عندهم خطره كليت. واه انا كليت طلع حدايا. لا دروك انا تاع الريحة طاحت له ويا نواضر مع الفارشه سقسيتك قطعت قال لي لا نواضر. قال لي اودي مشي الريحة. انا درت هكذا لقيت هاي صار كي داير اريكو والله استهزر كي داير خو. ما مستحفظ عليهم. طاحوا له النواظر، هرسوا له. او يو ما قسنطينه ما شفناش هذه اللقطه، يحفظك خويا. ما قسنطينه ما شفناش هذه اللقطة هذه تاع نواد الرحمه. وحشة تاع المغني على حساب طحانته. انا mais خليته في الصلايه ورحت خرجت كليت وعاودت وليت. ولد عمي. أوه، ميسي. والله لا ميسي الخوا. هادو الرابعه quatrième fois نضري تنساهم درسهم. نعاود تصور ثاني نواظر واحد اخر، يقول لك هذا راه دخل عليه نواظر. تامني والله ما امنت ابا كي لا خاص نضحك على الناس قاعد تشوف فيها تقول هذا مخرج من المصلى يضحك. ما امنتش، سمعت الطب هرست، حاجة تهرست، ما ديتهاش تفتف في ال sac à dos، بصح ماشي بلاصتهم تما، حتى مع هذا ما هضرت تما ماشي بلاصة المغني. معليش هذه ولا حاجة اخرى، بحال عليهم راكم ضاري تودر نواظر. والله ما كنت قارع فيها يوم حالك اخويا، داري يودرهم هاد خطره هرسهم تاني شان باش ضحكت، يقول لك ما قديش ولا يضحك مصطفى. والله العظيم phénomène، والله حبه قليله، اقسم بالله ما قديش بالضحك على بالي. ما هذاك عم بري ندرح هذا يعني. سمعتني حار عليهم، نعطيك حبه شابه نعطيك حبه شابه. ايوا عندك. بنجيب لك معايا حبه شابه من عند هو بوليس. ولا بوليس. تم ديرهم تم. النواظر. اه لا لك تاع البلاستيك، ما يقلقش نواظر تاع الزجاج. صح دوك ما يقلقش تاع الزجاج، يقلق تاع بلاستيك. كيما شفتو في la vidéo، والله راني مونطي في la vidéo، راني داير فيها قهوه، راني مونطي في la vidéo هذيك اللي mais كنا مغني من هرسوا لها نواظره. اشوف راني ميت بالضحك، راني مونطي في la vidéo، راني نضحك وحدي وحدي راني نضحك. Alors المغني ما عندها زهر، à chaque fois يليق له perdre نواظره، لا ما نساهمش يهرسهم ولا هرسهم نساهم. هاد الخطرة شوف من الصباح هو يستحفظ فتش في روحه، لا ما نسيتهمش، لا بالك منا بالك كذا بالك منا. صلينا انا وياه، كان فينا العصر والمغرب وقعنا حتى صلينا العشاء باش عاداك خرجنا نتعشوا. Alors في هذيك l'action هذيك كي خرج فتس ال sac à dos تاعه وخرج باش يتعشى، تما النواظر تهرسو تاع المغني كيما تشوف في la vidéo، وانا ما قاش بالضحك. Donc هذه بغيت نبارطاجيها معكم les DZ، وان شاء الله في فيديو واحد اخرى ان شاء الله. السلام عليكم، الله يحفظكم ان شاء الله، تشاو تشاو.